وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا شهيدا إلا تقبلته، ولا جريحا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم انصر مجاهدينا في كل مكان، اللهم انصر مجاهدينا في كل مكان. اللهم صوب رأيهم، اللهم سدد رميهم، اللهم اجعل ضرباتهم إلى اليهود صائبا، وضربات اليهود علينا خائبا. اللهم احمنا بحماك يا الله، اللهم انصرنا بنصرك يا الله، اللهم تب علينا يا الله. اللهم